سعيدة ونوض لاله، نوض ماما، نوض نوض، الفطور موجود. واخا امي، واخا. لاله سعيده، ونوضي خلاص، الصندالة والكسوة اللي قلت لك. ونوضي نوضي. واخا واخا، بانا جاية. تشير الساعة الآن إلى 11 صباحا و16 دقيقة. يلا 11. سعيدة، ايوا جابتي خلاص. واجي لاله، اجي اجي. لا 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 لا، الزين. صباح الخير والربح، صباح الخير والربح يا البنية. بغيتي لاله تفطر؟ نكب قهوة وحليبه ولا كويس داتاي؟ خوي ليها كويس تاتاي وقهوة وحليبه اللي كاين، خوي ليها. بسم الله بني. لا لا، ما بغيتش. لا لا، كابر كابر، ما تبقاش بلا فطور. لا، ما فيها ما نفطر امي. علاه؟ هو قال لك لا. ما فيك ما تفطري. هاكي هاكي هاد الكيكه دوزي بها. لا با، ما فيها ما نفطر. وخلاص. ولا هو كابر كابر، لا هو بلا فشوش بزاف، ديروا قيس. غير ذوقيها راه غتعجبك، وخذي خلاص. انا اختي. هكا. اعطيها قيمتها، اعطيها. خذ. بالصحة بالصحة بالصحة. قالتك ستر. لا بلا سكر. زيدها السكر. واخا زيدها، بلا كاع. واش حنا عندنا 10 منها؟ هذا لا، يخلي لي الزين، يخلي لي النجاح. تبارك الله. خلي لي النجاح بنيتي، خلي لي النجاح. كتنوش بالقلب. آه. سي عمر، سبحان الله. اهلا اهلا السي المعطي. امدرا، وجدتي لي الشغيل؟ غير زيد صبر عليا شوية وتلقى الشغيل موجود. لا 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 لا، بزاف، وهادي اسبوع انت كتدي فيا وتجيب، ومالين الشغل قاجيني على شغلهم، راه ماشي هكا اتفقنا. وراك عرفنا السي المعطي، الكلمة هي الكلمه، غير شي ظروف وخلاص. ياك لاباس اودي؟ لا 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 لا، غير شي مسائل عائلية بالحق، من دابا يومين تلقى الشغيل موجود، غير تهنى. عندك دير ليا بحال هذاك اللي قال له فيما تشوفني صبر عليا نهار. وهذيك حرفتك السي المعطي. بسم الله. بسم الله، الله يعاونك. بارك الله عليك. الله عليك. اسمح لي. والله ما شفت والو المعلم، والله ما شفت والو. اجي لهنا. ما تضربنيش. اجي لهنا، ما تخافش، اجي. عرفتي شكون هادي؟ غالية بعدا، ودني راك غادي تقطع عليا. قول لي كيف جاتك؟ غزالة. هادي راه بنت خالتي، وفي المستقبل غادي تكون مراتي. با، طلع الزجاج، هاد الغبرة خنقاتنا. هاد الغبرة بنيتي راه ما كتخنقش، هاد الغبرة راه كتسرح الحلق والنيف، هاد الغبرة راه كتسرح الحنجره. واش تسطيتي يا با؟ طلع الزجاج عافاك. ولا ما. نهار بنيتي تكبري ويكبر لك العقل غادي تعرفي بحق هذا الكلام اللي كنقول لك. راه بنيتي انا نهار كنقرب نوصل لهاد البقعة ديال الارض راه كتخبطني التبوريشه. والله الا زدتي فيه بلا قياس، الناس بناو العمارات وما داروش هادشي اللي درتي. هذوك الناس على من كتهضري يا بنيتي؟ هذوك الناس تولدوا بمعلقه ديال الذهب في فمهم. ما انا اللي عشت حياتي كلها كنجمع ريال بريال باش شريت هاد القطعة، راه الا بنيتها غادي نكون حققت معجزه. سعيدة، ها هي البقعة، ها الغزالة من بقعة. صغرتي يا سعيدة، صغرتي صغرتي، اويلي صغرتي. ها هي. هذه هي أرضنا سعيدة، هذه هي أرضنا. ملي كنبدا نتمشى عليها كنحس براسي بحال كنتمشى على أغلى زربية في العالم. ملي كنزطم عليها ما كنكرهش نحيد صباطي. هذه هي أرضنا، هذه هي أرضنا بنتي، هذه هي أرضنا. هذه هي 25 عام ديال الخدمة والكد والاجتهاد وتمارة. هذه أرضنا، هذا ملكنا. انت زويبة راسي، انت قبر احلامي، انت. انا شريت الارض وبنيت الساس، وانت انا شريت الارض وبنيت الساس، وانت اش كخصك ديري؟ وانا نطلع السوار ونبني الدار. الله يرضي عليك. حلي فمك، حلي فمك، حلي فمك. شاد الهم. اسمعي، انت بنت محترمه وعندك البكالوريا، وغدا ان شاء الله غتصبحي موظفة، ما كيخصكش غير بقيت نبغي هاد الهم. حلم مع راسك. ديما كنقول لك ما تبقيش تضحكي بحال هاد الضحكة، غير ابتسامة بركة، واخا تسمعي كاع شي نكتة كاع كتقتل بالضحك. انت مازال ناقصك التهذيب. تمشي تمشي قدامي نشوفك بعدا كيف كتمشي. دابا هادي مشيه، المشية كيخصها تكون رزينه ومزروبه، مزروبه شوية. انت شوفي شوفي باش تعلمي ديري بحالي. وديري بحال هادشي اللي وريتكم، بركة من الضحك. شوف دابا غادي تخيليني انا هو المدير ديالك. على با غادي يديروا لي امتحان في المشي. مالو المدير راه غادي يراقب مشيتك، غادي يراقب حركاتك، غادي يلاحظ كيف كتجلسي، كيف كتوقفي، كيف كتكلمي. اسمعي، عاودي خلفي قدامي وديري كيف وريتك، وابتسمي ابتسامة صغيرة. يلا عاوديها غير بشوية. كويك مزيان. يلا دابا سلمي عليا وتخيلي باللي انا هو المدير ديالك. اهلا. لا. سعيد الله يهديك، حلي عقلك شوية، ماشي السلامة هكذاك. انت ارا نوريك، اريدك هكذا خفيف، وملي تسلمي تقولي اهلا سيدي المدير، وتحني شوية، تزيدي تحني شوية، تحني شوية هاكاك باش تشعريه باللي هو اعلى منك، لان المديرين بنيتي كيعجبهم الحال ملي كيشعروهم الموظفين البساط باللي هما فوق من الناس كلهم. يلا عاودي. عافاك راه عييت. وفين الكسوة والصباط الجديد اللي قلتي غتشري ليا؟ الصباط والكسوة ما غاديش يهربوا، الحلم هو اللي غادي يهرب. دابا غتسلمي عليا وتخيلي في بالك بلي انا هو المدير ديالك. ماشي هكا سعيدة، حلي عقلك شوية. انت شوف سلام، كون خفيف وتسلمي وتحني راسك شوية هكا، وتقولي اهلا سيدي المدير، تزيدي تحني شوية، تحني شوية هكاك باش تشعريه باللي هو اعلى منك، لان المديرين بنيتي كيعجبهم الحال ملي الموظفين البساط كيشعروهم باللي هما فوق الناس كلهم. يلا عاودي. عافاك راه عييت. يا قلتي غادي تشري لي الكسوة والصباط. الكسوة والصباط ما غاديش يهربوا، الحلم هو اللي غادي يهرب. سعيدة حلي عقلك معايا وتبعيني وسمعي داكشي اللي كنقول لك وتصنتي ليا مزيان. دابا قضية المشية نفوتوها، اري دابا المدير غادي يتكلم معك. صوبتي الخدمة اللي عطيتك؟ لا هما شوية كيكونوا مفخمين. صوبتي الخدمة اللي عطيتك؟ ساليتها. ماشي هكاك سعيدة، حلي عقلك مزيان. ملي المدير يقول لك واش الخدمة اللي عطيتك ساليتها، تجاوبيه يا سيد المدير، حننيها، نغميها، غنيها. ايه سعادة المدير ساليتها. مزيان. وإلا كاينه شي خدمة أخرى ها أنا موجودة، وحتى لا بغيتيني نمشي عند مولات الدار ونعاونها ها أنا موجودة، نصب ليها، نجفف ليها، نغسل ليها الماعن، نهز ليها الشنطة ديال الحمام. أنا سعادة المدير خدمتك في المعمل وخدمتك في الدار. عرفتي علاش؟ لأنك ولي نعمتي، دخلتيني نخدم في بلاصة با، وبفضلك با غادي يطلع السوار ويبني الدار. صافي يا با. مزيان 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 مزيان. هاي هاي هاي، هذا المدير العام كيزورنا مرة في العام وعمره ما جاد عليا حتى بشويفه، واخا انا كنوقف قدامه بحال الصمعه. يمكن هذا المدير العام ما عرفناش كاع واش خدامين هنا. يا ودي المصيبة الكبيرة هي ديال المدير ديالنا معاه، غير الله يخلي داك الشيء مستور. اش كدير؟ اش كندير؟ ما كندير والو، ما كندير والو. اجبد الفلوس اللي خديتها من المصطفى. ما خديت والو، لا لا ما خديت والو صافي. اجبد قلت لك الفلوس اللي خديتها من المصطفى. صافي طلقي مني، راه خديت غير الفرد باش ندير l'essence صافي. دار لك في العمر يا الملحوس. عييت معاك، عييت، طلقتيني. صافي طلقي. ولكتيني. مني. دا فرنك، الفرنك دا 1000 ريال، 1000 ريال ديال المصروف. عممتي الكريوسه علي مع صحتي. عممتي هاد الولد، عممتي اش غادي ندير معاه؟ اش غندير معاه يا عممتي؟ اش غادي ندير معاه؟ الكريم غنشفتو للمقابر. بزاف. شكون اللي كان الفلوس؟ لا لا تهضروا انتم. الوالدة كي جاك داكشي؟ غزلان تبارك الله. ايوا من هذاك الوالدة cadeau ديال سعيدة بمناسبة نجاحها في الامتحان. مالك تسطيتي حتى تعطيها هادشي كله؟ هادو راه خصك تعطيهم لها في الخطبة الا كنتي ناوي تخطبها. بشحال شريتيهم؟ ب 15000 ريال. مزيان تبارك الله. معليش الوالدة، خليني نعطيهم لها بمناسبة النجاح. والله لا خداتهم. ياك انا اللي شاريهم فلوسي. واخا شريتيهم فلوسك ضيع علاش؟ والتصارى من نهار الاول ماشي مزيانه، غتحلها العينين وغتحل معاهم. الله يخليك الوالدة، انا شريتهم دابا. واخا شريتيهم هو مزيان تبارك الله. ما تقلقيش، والله حتى نشري الوالدة بحالهم، نشري لك احسن منهم. اسيدي انا ما هضرتش على راسي، انا ما بغيتش تدخل على البنت هكذا بالجهد. وانا عطيتيها هذا الزواج بمناسبة النجاح ديالها، اشنو غادي تقدم لها في الخطبة وفي العرس؟ الله يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك الا ما خليني انا نتصرف وخرج انت من هذا السوق. في نظري الوالدة نعطيهم ليها، الله يخليك لما ديري لي خاطري. سبحان الله العظيم، يا هاد ولاد اليوم ما كتسمعوا لحد، الله يبقي الستر. اللهم اجعله سعيا مبروكا، اللهم اجعله سعيا مبروكا. تحياتي واحتراماتي نعمس. تحياتي واحتراماتي سيدي. زيد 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 سيدي زيد، تفضل جلس جلس. بارك الله فيكم سيدي، بارك الله فيك. ما بقى لك معانا والو، جوج او ثلاثة ديال الاسابيع هذا المعمل وقف على كتاف الرجال بحالك. نعم سيدي. ملح ملح، عمل شوية كوكب. بارك الله فيكم سيدي، الله يكثر خيركم، الله يكثر خيركم. نعم. المعدة مهلوكه، الطبيب خرج لي واحد الريجيم، شنو نقول لك، الجوع وخلاص، ما تما تضيع. هاد كاوكاو كندعم به مرة مرة، كاوكاو كيقوي شوية القلب. اي نعم، كاوكاو مهم. ماشي بحالك انت العفريت اللي عندك معده فولاذيه، دابا تقدر تضرب دجاجه بوحدك وما تحس بوالو، تقدر ولا ما تقدرش؟ نقدر نعم سيدي نقدر، واخا هاد قضية نضرب دجاجه بوحدي عمري ما جربتها. غادي تخلي محلك خداش معنا في الشركة ودار سي دريس. نعم سيدي. سي شنو؟ كاين شي مشكل؟ لا نعم، غير قضية ديال بنتي سعيدة. مالها؟ نجحات نعمس. مبروك، دابا خصك تعملنا الزردة. نعملها نعم سيدي، نعملها على راسي وعينيا. وكيف سبق ليا قلت لكم نعم سيدي، بنتي راهي ذكية ومجتهده ومثقفه، راه نعم سيدي عندها ديبلوم ديال l'informatique. ايوا مزيان. اي نعم سيدي، ودابا جيت غير باش نكون في ذاك الطلب ديالي. الطلب ديالك؟ نعم سيدي. فين طلب؟ انا نسيت يا سيدي الطلب اللي كنت طلبت منكم باش ملي نخرج تقاعد بنتي تعوضني في المعمل. باش غنقول لك ادريس، قضية صعيبة وصعيبه بزاف، ما عرفتش، ولكن غادي نحاول نساعدك. انت واحد الراجل مزيان وخدمتي الشركة اكثر من 35 سنة، وسلوك كان نظيف وما عمرك تاخرتي والو دقيقة، وكنت دائما مع الادارة وفي جنب الادارة، ما كاين لا شغب وما كاين لا اضراب وما كتطلب زيادة، وهذه كلها خصال حميده غادي تكون في صالحك وفي صالح بنتك. نعم. انا معك، انما لا بد من ناخذ راي المدير العام والشي. كتب طلب، كتب طلب وانا غادي نرفعو لسيادته وغادي نزكيه، وطبعا بالموافقة ديالي ورايي فيك ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. نعم سيدي، الله يجازيكم بخير. الطلب نعم سيدي غادي نكتبه في اقرب وقت. الله يبارك فيكم نعم سيدي، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم. صافي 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 يا دريس، غير جوجو خليه هو يجمع داكشي. نعم سيدي، نعم سيدي. شكون؟ اشكون؟ انا حلي. اختي خديجة؟ اهلا اختي زينب، مرحبا. لاباس عليك يا الحبيبة. كبير هذا وزارتنا البركة. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. انت لاباس؟ لاباس خصنا الحليب والتمر. مرحبا. الله يخليك يا خديجة يا اختي، انت لاباس عليك؟ لا لا خليني عافاك، لاباس الله يعطيك السر، انا بحال بحال. تبارك الله. لاباس ربي يخليك اختي، الله يبارك فيك. سي دريس لاباس عليك؟ كلشي بخير وسعيدة؟ كلشي لاباس؟ وحشك غادي نقطعك من لحمي. ربي يخليك يا اختي خديجة. عمر لا طليله لا رقيبه، يا الخير ما تطلبش على خالتك. وديما كنبغي نجي خالتي غير مع الخدمة وكان. فين سعيدة؟ عاد لقيتيها خرجت مشات تشوف صاحبتها. مبروك عليها النجاح. الله يبارك فيك يا وليدي، الله يبارك. ولي يا اختي خديجة، لا حفلة لا نشاط لا والو. احياني يا اختي فين هو النشاط؟ ديز بقى له غير شوية وخرج للتقاعد. هاد الايام كيقيم مسكين نهار وما طال، وهو كيجري على وعسى يقبلوا بنتو تكون في محله. شوفي يا اختي خديجة، انا راه ما جيتش غير نبارك النجاح. اجي نقول لك، انا راه جيت نخطب. خطب؟ فين؟ ما كيتخلعتي بسم الله عليك. لا عمر الا كتب الله راه بغا سعيدة. ايوا ما غنصيبش بحالو، انا ما نكرهش نزوج عمر لسعيده. ايوا هي شحال هادي هو في بالو، ولكن انا والله العظيم يا اختي حتى انا ما قالهاليش، ما بغاش يشوش لي على قرايتها. بالحق دابا هي نجحت الحمد لله. ايوا تشربوا كويس لاتاي؟ لا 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 والو خالتي، بلا ما تعذبي راسك. علاش قالك؟ سمير والله الا حشومه عليك، انا شنو درت لك؟ وهضر معايا وسبق وسقت حتى انا وتهنيت. سمعتي والله تبقى منخلني بحال هكذا حتى نمشي بحالي، عمري ما نبقى نهضر معاك واخا دير اللي درتي. ويلي ياك ما بغيتي تنتحر؟ ننتحر؟ علاش غادي ننتحر اختي؟ سمير غير كنضحك معاك، مالك معصب ومنيرفي بحال هكذا؟ انا ما منيرفيش، ولكن انت ما حساش بداكشي اللي كنحس به انا، غير حسي بيا شوية، حسي بهذاك الشيء. وبلا ما تغوت عليا سمير، مالك؟ مساي. راك متبوئي سزتي فيه. شنو باغياني ندير؟ واش باغياني نشطح ولا؟ باغاك اسيدي ترجع كيف كنتي ايام القراية. وانا هذيك ايام القراية هي اللي ما باغيش نتفكرها كاع. وانا هذيك ايام القراية هي اللي غنبقى نفكرك فيها، لانها احسن ما عندي كاع. وانا راه ما عنديش الكانه نفكر في حتى شي حاجة، انا راني غارق في المشاكل، واش ما كتشوفيش؟ ويلي على المشاكل، مالك غنقول لك البابر. البابر. يلا طلعي. مالك مزربنا باقي الحال. شوفي انا بقى عندي حل واحد، اختي قريبه تجي وغادي نلصقها تديني للطاليان معاها باي طريقه، ما بقى عندي ما ندير انا هنايا. وشتي انت الا بقيتي معصب هكذا غادي نمشي انا في الطوبيس. اجي اجي تسناي، تسناي شوف تسناي. فين غادي هاكا منفخه مالكي؟ ما منفخاش، بعدا انت تبدلتي وليتي واحد اخر. وحتى انت منين نجحتي فرعنتي. باش فرعنت؟ شي انت هذا الموضوع عطية اكثر من اهميته، من صعب انا نكون سقطت. حسن راكي ما فاهمه والو، وما فاهماش بعدا الظروف والمشاكل اللي كنعيش انا في الدار. عند بالك انا ما عندي مشاكل ياك؟ عند بالك مبرعه كلشي العيشة اللي عايشه انا كي دايرة. صافي صافي، بركة من اللي بكى، بركة. يلا يلا نخلص عليك شي قهوة، يلا قهوة. خالتي بارك ام سعود يا حبيبه. الله يبارك فيك خالتي، عمر لاباس. سعيدة مبروك النجاح. الله يبارك فيك. خصك تعطلتي اليوم مع صاحبتك بنتي شوية. حنا راه عندنا لك واحد المفاجاة. مفاجاة؟ شنو هي؟ سعيدة. نعم خالتي. انا راه ما جيتش غير نبارك لك النجاح، انا راه جيت نخطبك. تخطبيني؟ لمن خالتي؟ استغفر الله، لا ما عرفتيش لمن. كان ساكت على خبيزة عمر وغير نجحتي هو يفرق على الرمانه. سمحوا لي غنمشي نبدل عليا. سعيدة اش هاد قلت الصواب؟ حنا فرحانين بك وانت بغيتي تسمحي فينا وتبدلي حوايجك. ايوا خالتي في الحقيقة فاجئتوني بهذا الكلام. وما قالت عيب اختي تبدل حوايجها وتجي تجلس معانا. انا ما عطوني حتى الفرصة باش نقول لك مبروك النجاح. الله يبارك فيك عمر. ما قلتي ليش بلي مشيتي مع صاحبتك للبحر؟ وامي ما فيها بس الواحد يمشي شوية يتبرد. ايه نيت ما فيها بس. ما تديش عليها يا اختي، راها باقية صغيرة وعرفتيها بلي راها فرحانة بالنجاح ديالها. اولا يا عمر؟ ايه خالتي، عندها الحق تفرح براسها. راه واخا كاع هي اللي كون قبلك، انا راه ما نقبلش. عمر، انا عمر يعطينا بالتقار شوينا وينو، وغير شافها نجحت بغا يقرقب عليها، وانا لا، انا اللي كنبوس لي يدين ورجلين، ما بقيت شايفك. غير تنجح وتخدم يجي هو يطير بها باردة. يا سلام. ايوا والله شكون غادي يهدي صوارها؟ شكون غادي يبنيها؟ انت؟ هو؟ واش هاد البنت الا تزوجت عاد حنا غادي نستافدوا من وراها؟ والله الا هي عندها العقل عليك، اما انت والو، الخوار قوي. سعيدة؟ سعيدة. oui نعم با. الله يرضي عليك بنيتي، عجبتيني، هكذا نبغيك. يا بنيتي راه انا تكلمت مع المدير وقال لي ان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. ان شاء الله. وطلب مني باش نوجد له واحد الطلب باش يدفعوا للمرشي، المدير الكبير، المدير العام. اجي كنتي في البحر، شوفي وجهك كيف مسلوق، بهاد الوجه غتلقاي المدير. واش باس ما كاين؟ نوض بنيتي تشي، نوضي. لا لا با ما في ما يتعشى، بغيت نعس. بغيت تنعسي؟ ايوا صبحي على خير. تصبح على خير. ايوا ارتاح بنيتي، الله يرضي عليك. دخلت عليك بالله خديجة الا ما عاونيني. باش اسيدي غنعاونك؟ عاونيني غير بفمك، يبقى مسدود. ما تصريش عليا البنت، ما تشجعيهاش. ويلا عباد الله، واش انا هاد الشيء لمن غادي نديرو؟ هاد الشيء راه غادي نديرو لينا جميع. دابا انت ماشي باغي غير توظفها، باغي تكبلها بالكريدي. 10 سنين ولا 15 عام من حياتها اش تسوى بالنسبة لعمري اللي فنيتو كله من اجل هذا الطرف ديال الارض اللي فيه 100 متر. هي دابا الا وظفوها الاجرة ديالها كلها تولي في الكريدي. وباش بغيتي هاد الدار تبدا؟ باش بغيتي يطلعوا لها الحيوط؟ يا واد، وهي هاد البنت عمرها ما غتزوج. شكون اللي غيرضى يتزوج بها وهي بلا mandat؟ دوي معايا وقول لي، جاوبني. مع من انا كنتكلم؟ الخوا الخاوي. السلام عليكم. اهلا السي عمر، بخير؟ كي داير؟ صحة لاباس؟ اش هاد المجيه هادي؟ غير مع الوقت. زيد زيد بعدا، دخل دخل، هضرة داخل ونهضروا. الله دابا ندم عليا سي عمر، الا كنتي جاي على الحسانه حتى الغدا، اليوم c'est trop tard. بقات لي غير الحسانه. لا مالك، ياك لاباس؟ ما لاباس والو، والله ما كرهت نعرض راسي لشي طوبيس يخرج فيا. اي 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 اي، لا زدتي فيه شي بزاف. مالك؟ احكي لي، قول. ما بغاتش تتزوج بيا اخويا. شكون؟ ياك ما بنت خالتك؟ دابا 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 ودابا تحن عليا، وين انت راك مسطي، يوم بغاتش تتزوج بيك وانت كتبكي عليها هكا. كنبغيها كنبغيها اخويا علال. بديتي يجيب لك الله، لو كان كنتي كتنشط شوية وتعمر راسك كاع ما تديها فيها. عرفتي كنتي كترافق شوية مع هادي وشوية مع الاخرى، وراه كاع ما تبقى تبان لك، انت غير ساد على راسك وما عرفناش غنديرو معاك كاع. اش غادي ندير؟ اش غادي ندير؟ ملي كان عندها 16 عام وانا كنبغيها، تصورتها ما عمرها فرقتني. اخويا ملي هكا كنتي تصالحها شحال هادي، علاش ما فرقعتي هاد الرمانه؟ حتى حد ما عرف بلي انا كنبغيها، هي براسها ما عارفه والو حتى لذاك النهار فاش مشينا نخطبوها. ويني راك مسطي يا عمر، هاد المدة كلها وانت كتقلى وساكت، مالك على حالتك؟ واش كيحسب لك يا عفريت جن غتفهم كل شيء بالحركات؟ بجوج كلمات كون راها معاك من شحال هادي، ولكن انت صاحبي زايد فيه وسد على راسك وحشومي بلا قياس. انت حشومي تاع الليلة اللي خرجت عليا، ولكن حتى البشر ما مزيانش. شحال درت لها من اشارة وما بغاتش تفهم. الاشارات الاشارات، اش من اشارات؟ انا عارف دوك الاشارات ديالك كيجيب لك الله بحال ما عرفتو درتي وانت ما داير والو. نوض نوض جمع راسك، يلا معايا. فين غادي نمشي معاك؟ غنديك فين غتنسى، ماشي بنت خالتك، غتنسى راسك حتى هو. نوض نوض. شكون؟ اشكون؟ اشكون؟ شكون هذا اللي كيدق؟ شكون؟ ويلا العز فينا. شوهتينا. طالت عليا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. زيد زيد. واحد الصبي. اش هاد الحالة درتي في راسك؟ اش هادشي؟ نعم الويزه، غير نشت شوية، غير نشت، ما تقلقيش. ها bonjour. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، فين بقيتي حتى الصباح؟ فين؟ غير مشيت شوية نسهر شوية نوضر مشاكل وصافي. الهموم اش من هموم، الهم هو اللي تحطي فيه دابا. نوض نوض قاعد، نوض قاعد، تغسل وجهك وتبدل هاد الحالة. نوض. طلت عليا وحتى تفيق عاد نعرف هضرتي معاك. طوبي لي يا يما. امشي. وليدة الدجاج مبرع. واش هادي وقت العشاء؟ حبيبي حبيبي، وانا بعضك احسك، خاطري لا تأذي نفسك، خاطري لا تأذي نفسك، من زعلك ليا والله يزعل الدنيا حبيبي. ويلي ويلي ويلي، صافي. الله العظيم. Bonjour ديالك الوالدة. يا سيدي بوخبزه، وقف معايا يا سيدي بوخبزه. الراجل قال لك ما يزوج البنت حتى تبني له الدار وتعلي له الصوار، والبنت يا سيدي بوخبزه الا بقات تابعه باها غادي تبقى بلا زواج. يا سيدي بوخبزه، راجل يتقاس دابا بالله وبابك، وقف مع هاد الضعيفة ورانا كنواعدك بالليله والذبيحة. عار على ربي وعليك يا سيدي، العار على ربي وعليك يا سيدي، ها العار على ربي وعليك يا سيدي، عار على ربي وعليك. سعيدة، فين غادية؟ واش هاد الطريقة باش كتسولني؟ ما عنديش الحق نسولك. كون سولتيني بالادب كون جاوبتك. واخا اسمحي لي، انا بصراحة طاير لي من داك النهار فاش جينا عندكم. ما عنده علاش يطير لك، انت ولد خالتي وعزيز عليا، داكشي علاش بغيت العلاقة بيناتنا تبقى مزيانه. وعلاش ما بغيتيش تزوجي بيا؟ واخا انا كون بغيت با ما يبغيش، لانه بغى يخدمني في بلاصتو ويبني على ظهري الدار. شوف يا سعيدة، الا كان غير على عمي دريس انا مستعد نقنعه باي طريقه، المهم عندي هو رايك انت. شتي بصراحة عمر، انا ما كنفكرش في الزواج وما باغاش نتزوج. كتبغي شي واحد اخر؟ ايوا دخل في الصحة هادي. شوفي راني ولد خالك ومسؤول عليك وعلى شرف العائلة. ماشي شغلك عمر، بعد مني. انا عارف هذاك السلقوط مع من كتخرجي، راه غير كيضحك عليك. بعد مني يا عمر، نخرج مع من ما بغيت. وفين غادية دابا؟ غادية تلاقي معاه؟ ماشي شغلك عمر، عطيني اتساع. حشومه عليك يا سعيدة، حشومه عليك يا بنت خالتي. ملي كنتي صغيرة وانا كنبغيك، صورتك معمرها فرقاتني. في الدار حاطه حدا راسي وفي الحانوت حاطه قدامي. حرام عليك يا سعيدة تفضلي عليا واحد براني. شرطي عليا وانا مستعد ننفذ، وحتى الا بغيتي وقيت باش تفكري انا مستعد نتسنى حتى عام اخر. شوف عمر، شتي هاد الهضرة كلها اللي قلتي غادي نقولها لبا ويجي يوريك الشغل بشحال تيتقام، وبعد مني وعطيني اتساع. داك البلدي ديال ولد خالتي ما بغاش يتفق معايا. ايوا تزوجي به وتهناي. ايوا صافي، ما لقيت به من نتزوج. ومالك به من بغيتي تزوجي بشي ولد وزير ولا؟ ونتزوج بك انت. انا؟ ما عجبتكش؟ عجبتني شتي. السلام عليكم. سي دريس، سي الهاشمي. اولا. اش اخبارك؟ الحمد لله. توحشتك. مرحبا بالسيد. الله يبارك فيك. ايوا فين هاد الغنبورات؟ ها؟ ولا ما بقيتيش عرفتي الحانوت؟ حاشا، راك ديما في البلد سي الهاشمي، راه غير وكان انا هاد الايام مشغول. وباش مشغول؟ قول لي بعدا مبروك. ايوا هي نجحات لاله سعيدة. نجحات نجحات، الله يرضي عليها. ايوا سيدي مبروك ومسعود. الله يبارك فيك. واش هو لا تدير؟ الكلية. الكلية؟ وين حتى انت الله يجيبك على خير. الكلية، ايوا هذا ما بقى لي، ورانا كنعمل اكثر من مجهودي باش تعوضني في المعمل، وهذا علاش محتاج لك دابا. صافي خرجتي تقاعد؟ ما بقى ليا والو نخرج، وهذا علاش جيت لعندك، بغيتك تكتب لي واحد الطلب يكون فاعل تاعك، راه غادي يترفع مباشرة للمدير العام. وعلاش اسيدي ما تكتب هاد الطلب انت لراسك؟ على زعما انت اشنو ناقصك؟ قادر نكتب 20 طلب، ولكن انت بالخصوص كنتفائل بك. واش نسيتي بلي انت اللي كتبتي لي الطلب ديال الخدمة؟ اييه، وياك جاب الله التيسير. الله يا ودي. والطلب ديال القطعة الارضية؟ عاقل. الطلب اللي درتي فيه يديك كيسر فيه الله تعالى، يديك مبروك عليا، وهذا علاش قلت لك انا كنتفائل بك. معلوم. وعلاش زعما ما تقول بانني كنمتاز عليك في الاسلوب؟ الله يهديك، يمكن لان هذه المهنة ديالك، وانت تبارك الله كاع المهن اللي كتعلق بالكتابة كلها استريتيها، كاتب عام، خبير، موثق، وبلا شك الممارسة اليومية راه حسنت الاسلوب ديالك. اما انا راه من نهار دخلت للادارة الدماغ ديالي تقول على الارقام. ايوا سيدي انا موجود، دير اش هذا الطلب؟ هاد الطلب سيدي باش بنتي تعوضني في المعمل، يعني من بعد نخرج انا تقاعد هي تاخذ بلاصتي. على الرسولين. قل لي بعدا هذيك الارض اللي كانت مخرجه لك العقل فين وصلت خبارها؟ باقي كتسنى اللي يطلع حيوطها ويبنيها. يا واش بقى لك من بني السي دريس وانت غادي تخرج تقاعد؟ بنتي تبارك الله عليها هي اللي غتبنيها ملي توظف، غادي تخصص منطقها كلها للكريدي. يهديك الله السي دريس، من نهار عرفتك وانت جعل هدفك في الحياة وديك البقعة الأرض، نساتك في كل شيء، رجعتها هي مبرر وجودك في الدنيا. حياتك العملية سلات، ولكن عقلك كله باقي في الأرض، بحال زعما غادي تعيش 100 عام أخرى. فكر السي دريس في القبر. القبر هو اللي عايش فيه أنا دابا. كنعرف واحد السيد قضى حياته كلها كيبني دار، عاش متقشف حتى كرشو ما كان كيشبع فيها. النهار اللي كمل فيه البني بدا كيتسارى في الدار وكيتامل الحيوط والسقف والبيوت، بحال الا ما تيقش عقلو بانه كمل البني. ناس بحالو بحال الناس. في الصباح جات مراته تفيق، لقات مول الامانة دا امانته. ايوا هذاك بعدا راه حقق الحلم ديالو ومات مرتاح. المشكلة يا السي الهاشمي هو اللي يكون مات قبل ما يكمل البني. كتب السي الهاشمي، قول ليه بلي راني قضيت 35 عام في الخدمة ديال ادارة هذا المعمل، قول له رانا بديت قبل ما يكون حتى المعمل معمل. برافو اسمعني ما تسال ديتيها زك الماء حيد. قول لي سلمني شاب. لا والو السلفه لي طلعتيها لك، راه الموطور ما بقاتش فيه l'essence. ما كسامين عاوتاني درت في الدور عاوتاني. وكعيشه مع الدار تسخط اصاحبي. صافي يعني انت دايما عندك فلوس. وانا ملي كيكون عندي الفلوس وكيطلبني شي واحد كنقول ليه لا انايا، ودابا اليوم كلشي سالت عليا صاحبي. سمير مالك؟ اليوم حيت ما عندي الطفران كلشي سالت عليا. صافي ماشي مشكل هذا. دبرتي انت بعدا على شي حاجة؟ انت l'essence. صافي واش بغيتي؟ يلا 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 صافي يلا يلا نمشي. واو، شوف الفيلات كي دايرين، شوف الناس فين عايشين. الناس اللي عطاهم الله. فاش خدام باين فؤاد؟ السمسار. فاش؟ في كلشي. سعداتو يا خويا، والله الا سعداتو. ضربها بسقطه وباه داير ليه الحفلة، ولا هو اللي داير الحفلة راسو؟ لا، باه اللي دايرها ليه. البوات المخيرين بحالي انا غير سقطتهم يقطعوا عليا الماء والضوء. ما عرفت بغاوني نولي لهم وزير انايا. يلا يلا يلا. النهار الاول قلت عليك سعيدة ما تصلح لكش، انا عارفاها طايشه وخارجه الطريق وما كتحترم حد، بحالها بحال داك المنافق ديال باها. وصافي صافي يا الوالدة، الله يخليك بارك عليا. اختي مسكينه غادي ترتق ليها القلب، خايفة شي نهار دير لها شي فضيحة وما تمشي حتى ديرها ليها، وعقل فين قلتها لك. الله يهديك الوالدة، راكي ما حاساش بداكشي باش كنحس. والله كل انا منك شوف لا شتا فيها سعيدة ما ديال الزواج. حل عينيك اوليدي وشوف الصح والمعقول، راه هو اللي كيدوم. الوالدة شوف اوليدي الله يرضي عليك، الا بغيتي غير الزواج البنت المخيره نخطبها لك، اما سعيدة راه تفرقوا انت وياها نهار الاول. حل عينيك شوية وليدي وديها في خدمتك وحل حالوتك وحمد الله، وتسنى حتى تطيح في شي نقله طيبة. وراه كيف كيقولوا الزواج ليلة تدبيرو عام.